انا خايف على راسي، انا خايف شي نهار يتفرقعوا هاد البوطات وما يشد حتى واحد في هاد العماره. ما تخافش يا سي محمد، غير كون هاني. كيفاش ما نخافش؟ انت كطيب البيض لداخل في الحانوت ودايرين بك البوطات وكتبيع الفرشي والقنابل للدراري الصغار والميكا والخضره. الجلسه هنا خطر. دابا الا شي كاميو تقطع عليه ال frein هاد الزنقه اللي مقابله معايا وجا ما وقف حتى لعندي، ماشي فيها ما فيهاش. Welcome home. انا بعدا نجلس في الامان، بعدا لا كان جي شي حاجه نحبسو هذوك السواري ماشي بحال برا. هذاك السيد اللي عندكم تما كيعصر الليمون، واش نقي ما مريض ما والو، فايت مدوز على راسو؟ سمح لي سيدي، كيدور لي ما خاصك والو. هاد المراه اللي عندكم واش كتغسل يديها قبل ما تعجن داك الشيء ولا لا؟ عارفها نقيه، عارفها مزيان. واخا جيب لي براد صغير.